هاكا جو ديمار انجستمون. هاي سيدي لي زيكواسيون مالا باش نحكي. هاي سيدي الناس الكل تابع. بري يقراو الكومبلكس معنا في الصيف ترى خلنا الناس الكل. هاي لو اياك ذكرتني انت. لا باش نرجع فماش سيونس ما قلنا احنا نحكيو شويه بعد باش نسجلوا كان اللي بيه الفايده. اللي يقراو كومبلكس يا جماعه لقيتوا لوحدكم سي بون في القسم اللي يعملوا سيونس ولا دو سيونس سافا معنا فاهمين دو كوا يساجي ماشي الامور فرحانين كومون سا باس. هاي سي ورقه الباهي. هاي سهل. هاي باهي لو اي مادام لقيتو سهل مادام سي بيان. خاطر كومبلكس مش من اصعب لي شابيتر بالنسبه للكاتيام سيونس هو والسويت. التلامذه يقولوا لي هكا مش انا راه نقول فيها. دونك يقول لي مسيو سويت وكومبلكس نلقى نحسوا من فميك مادام جاكم سهل سي بون. دونك انا غاني على الاقل اللي خليناه في الصيف سي بون. باهي سيدي نقصدوا ربي في لي زيكواسيون. باش نفسر لكم احنا باش نعملوا. ديما اشوف الولاد كيما انا نادي عجبتني انا نحكي تقول لي الديفينيسيون في الكومبلكس فورمال حفظتهم الخمسه قلنا في الفورمال جبريك الخمسه هذوما على الاقل نحفظ مش نحفظهم بيان سور نتذكر اش معناها فورمال جبريك كيفاش نعمل كالكول فاكتوريزاسيون ديفلوبمون اكسترا اش معناها كونجوغي اش معناها فيكس تان بوان لا فيكس قلنا هو عدد مثل بوان ولا مثل فيكتور لو موديول كيفاش نلوجو سي ان ريال بوزيتيف واش نعمل بيه جيومتريكمون مثل ديستانس على الاقل الفكره هذه. بعد توك ندخل في الكالكول ندخل في ديتاي باش الاخر العام تلقى عندك على الاقل مينيموم متذكر ماكش تذكر لي 20000 حاجه باش تذكر هذوما بشويه بشويه في اخر العام نلقاو ريفيزيون سهله. كيف فورم اكسبونسيال ار اكسبونسيال اي تيتا اش معناها ار هو الموديول تيتا هو الارغيومون كيفاش نلوجو تيتا كيفاش نقيسو اكسيتيرا هذوك. قلنا لي زيكواسيون باش نلخص انا في لي زيكواسيون شنو الهدف نتاعنا باش تعرفوا راهو معناها الكومبلكس وكل شابيتر نجموا نحصروه باش كي يدخل الاكزرسيس بدا ضايع في الاكزرسيس تعرف روحك فين الاتجاه تمشي. Alors les équations. Donc en fin de compte, on va essayer de résoudre des équations de ce type. AZ carré, des équations de second degré. Le premier degré c'est AZ carré plus BZ plus C égale à 0 avec A est un nombre complexe, il appartient à C étoile. Allez chez toi, A égale à 0, tu as l'équation de premier degré. B appartient à C, B égale à 0 mais C appartient à C. Donc il y a trois nombres complexes. On va résoudre l'équation. On va, comme on a fait deuxième année, on va résoudre des équations de troisième degré. AZ au cube, BZ carré, CZ plus D égale à 0. تعرفوا الآليات اللي استعملناها في الدوزيام اني هي نفسها باش نعملوها في الباك يعني نفس الطريقة. نرجع en détail. بعد on va résoudre les équations de type Z مثلا puissance 5 égale à moins 3 ou Z puissance 6 égale à عدد. Donc on va résoudre des équations de type Z puissance n égale à un nombre complexe. Voilà. Donc تقريبا هذا اش مازال لكم يا جماعة في complexe. هذا جديد على عم ناول. أنا باش نبدا بالإيكواسيون دو سكوند دوغري، الآخرين ساهلين نمشيو لهم إيتاب باغ إيتاب. Alors في الإيكواسيون دو دوزيام دوغري مانيش باش نعطيك كما قلت لي ديتاي تاع الكور، دونك جو في إيكواسيون باش نعطي ملخص وبعد في الإيكواسيون دو دوزيام دوغري comment on va la résoudre? Eh bien comme on l'a fait عم ناول ولا في الدوزيام année, on va calculer delta discriminant هذا. delta اللي هو b carré moins 4ac. باهي. الدلتا هذا اش مش يكون؟ مش يكون ان نومبر كومبلكس. معناها مش يكون مش بالضروره ان ريال، ينجم يكون ان ريال بوزيتيف، ينجم يكون ان ريال نيجاتيف، ينجم يكون زيرو، ونجم دلتا مثلا نلقاه 3 بلس 4. اش نعمل وقتها؟ احنا مستانسين دون ار كيف نلقاو دلتا اكزاكتومون سي فوا. دونك قلت مستانسين في دون ار كان نلقاو دلتا نحسبوا شوفوا دلتا كان بوزيتيف نقولوا فما دو سوليوشن، كان نيجاتيف نقولوا ما فماش سوليوشن، كان ايغال زيرو نقولوا فما سوليوشن واحده. احنا قلنا في الكومبلكس كلمه بوزيتيف ونيجاتيف سا نيكزيست با، ما نجمش نقول العدد هذا كومبلكس هذا اسكي لي بوزيتيف ونيجاتيف، ما نجمش نقول. اي مالا كيفاش باش نعمل؟ كيفاش نقول ليكواسيون هذه عندها سوليوشن ولا؟
هات نشوفوا الساعة احنا بعد شو عملنا. كيف عملنا دلتا كان لقيناها ريال بوزيتيف، تتفكروا قلنا نقولوا عندنا دو سوليسيون، اليوم باش يكونوا زد بريم موان بي، نورمالمون كنا نعملوا هكا موان راسين دو دلتا سور دو زا، و زد سكوند موان بي بلس راسين دو دلتا سور دو زا. هاكا نحب نربط، شفتوا ديما نربط بالحاجة قديمة باش نجموا نتبعوا شنو جديد اللي جانا. Malheureusement, احنا توا كي نلقاو دلتا ان نومبر كومبلكس كيما هذا مثلا 3 بلس 4 je n'ai pas le droit نفرض دلتا لقيتها موان 5 زادا. Je n'ai pas le droit d'écrire racine de moins 5. Je n'ai pas le droit d'écrire 3 racine de 3 plus 4. مالا شنو الحل؟ هات نفسروا اش معناها دلتا راسين ساعك. هات نعطي اكزومبل مثلا نقول اش معناها راسين دو 2. شنو هو راسين دو 2؟ نفسروها نفهموها اون فوا بور توت حكايه اش معناها راسين، شنو هو راسين دو 2؟ كي نسال واحد نقول له شنو هو راسين دو 2 لازم يعرف يجاوبني، يقول لي مسيو هو عدد تو دابور بوزيتيف، هو عدد بوزيتيف فيريفيون او كاري يعطيني 2. كي نقول له مالا شنو هو راسين دو دلتا كي كنا نخدموا دون اير ودلتا بوزيتيف، نقول له شنو هو دلتا؟ قول لي هو عدد ايش بيه؟ كي نعملوا او كاري يلزم يعطيني دلتا. دونك اون فيت راسين دو دلتا هذا هو عدد كي نحطه او كاري يعطيني دلتا. باهي دونك احنا في الكومبلكس باش نعملوا هاي خدمتنا سيدي، مش نعملوا مش نلوجوا عدد بوتي دلتا نكتبوا هكا كي الاسم مسكر، باش نلوجوا ان نومبر بوتي دلتا يتسمى راسين كاري دو دلتا. او كاني هكا شفت كتبتها اون توت لتر، معناها كاني قلت بوتي دلتا هو راسين دو دلتا. sauf que je n'ai pas le droit d'écrire ce symbole là. خاطر ما يجيش دلتا نلقاها moins 5 ونقول racine de moins 5. La racine elle est réservée uniquement pour les réels positifs. ما يجيش دلتا نلقاها 3 plus 4 ونقول racine de 3 plus 4. Je n'ai pas le droit. Donc هذيك كلمة راسين هذه السيمبول باش نبدلوها بالكتابة هذه، باش نقولوا petit delta est une racine carrée de delta. في عاد نكتب هكا soit petit delta égale racine carrée de delta، ما عنديش الحق فيها، mais نكتبها en toutes lettres. وش معناها petit delta est une racine carrée de delta؟ donc هذاك يعني ان petit delta au carré يلزم تعطيني دلتا. دونك هنا نوليو في عاود نكتبوا racine de delta، ما عادش نكتب racine de delta في لي سوليسيون، شويه نكتب petit delta اللي لقيتها هذيك. هنعاود نلخص تو في l'équation de second degré فيها 3 étapes يا جماعه. شفتي كيف نعملها؟ انا نحبكم تعملوا هكا 3 étoiles 3 نجوم ستي 3 مراحل 3 étapes. دونك ليتاب الاولى نلوج دلتا، ليتاب الثانيه هذه جديده بالنسبه لنا احنا باش نحط 2 étoiles كان ولا نخليها étoile مش مشكله، نحطها entre parenthèses. هذه ليتاب جديده خدمتنا هنا احنا باش نلوجوا لي راسين كاري دو دلتا. كيفاش نلوج اون راسين كاري دو دلتا؟ شنو هما الطرق نلوج بها اون راسين كاري دو دلتا؟ Une fois qu'on a une racine carrée de delta, nous allons jouer solution pour chaque année moins b moins petit delta sur 2a, marche n'acte racine, en toutes les lettres, moins b plus racine delta. Donc le paragraphe suivant, il y en a plusieurs cas, mais je نقول racine, voilà, طب باش تفهموا علاش باش نخدم. خاطر واحد يسالني يقول لي مسيو شنو هي نلوجوا في لي racines carrées d'un nombre complexe؟ نقول له entre autres باش نستعقلوا pour résoudre une équation de second degré. Racine carrée d'un nombre complexe. اش معناها racine carrée d'un nombre complexe؟ عاود définition، عاود قلتها هنا باش نعاودها. donc définition ديما كي نعطي حاجه جديده je la définis. définition petit z bien sûr appartenant à C, un nombre complexe, est une racine carrée de grand Z, c'est-à-dire appartient à un nombre complexe quelconque, si petit z au carré atteint grand Z. Voilà, elle est définition. كيف نقول لك معناها une racine carrée de grand Z؟ قول لي هو عدد، c'est un nombre complexe. Vérifions petit z au carré égale à grand Z. Tout de suite, je vais prendre un exemple. مثلا يا سيدي، مثلا نقول moins 5 au carré. C'est moins 5 en fait. I racine de 5 au carré, I racine de 5 au carré.
ايش مش تعطيني اي او كاري يعطيكم موان 1 ورacine de 5 au carré يعطيكم 5 moins 1 fois 5 تولي moins 5 ce nombre là au carré يعطيني moins 5 donc je dirais que i racine de 5 يتسمى une racine carrée شوف نكتبها en toutes lettres ما نجمش نكتبها symbole racine هاك est une racine carrée de moins 5 دونك شفت هنا في الكومبلكس قلنا فما عدد دو كاري يعطي نومبر نيجاتيف دونك كي نلقى دلتا اغزر لي مثلا نرجعكم لهنا تو باش نفسر لكم كي نلقى دلتا ايكال موان 5 مثلا لقينا دلتا ايكال موان 5 بودي دلتا راسين كاري هي اي راسين دو 5 قلنا اي راسين دو 5 او كاري تعطينا موان 5 دونك كي نلقى انا دلتا ايكال موان 5 موان 5 شنو نكتبها نكتبها اي راسين دو 5 لو تو او كاري معناها دلتا نكتبها حاجه او كاري هيك الحاجه هذيك مش تسمى راسين كاري دو دلتا دونك ناخذها ونكمل بها لي سوليوشن دونك احنا مشكلتنا ديما كومون شيرشي لي راسين كاري دو دلتا بيان سور نجم نعطيكم اكزامبل اخر مثلا 1 بلس i au carré تعطيك 1 au carré plus 2i plus i au carré هي moins 1 تعطيني 2i donc ce nombre là au carré يعطيني 2i donc نجم نقول من غادي انه 1 plus i est une racine carrée de delta. Donc, on va essayer d'apprendre à chercher ça. Je نشوفوا قداش فما من racine carrée نتاع عدد de delta de 2i. كل عدد قداش عنده من racine carrée. نعطيكم معلومة أخرى. العدد هذا au carré يعطيني 2i والعكس نتاعو. كان ناخذ moins 1 moins i au carré. وتعرفوا moins 1 moins i au carré كيما 1 plus i au carré. تتفكروا عندكم فورمول تقول moins a moins b au carré حتى dans R égale à A plus B le tout au carré. Donc هنا A plus B le tout au carré كيما moins A moins B le tout au carré خاطر كي نخرج le moins هنا en facteur مع الكاري يتنحى يولي plus. Donc on a moins 1 moins i au carré égale à 1 plus i au carré اللي هي عطاتنا 2i. Donc moins 1 moins i زاد c'est une racine carrée de 2i. معناها على الأقل احنا لقينا un nombre complexe كيما 2i هذا لقينا له déjà deux racines carrées le 1 plus i والعكس نتاعها moins 1 moins i. تنشوفوا في ماشي d'autres racines carrées يا جماعة. هاي سيدي يبدا يرقيش شوية توا باش نتك عليكم انتوما تعاونوني. ناخذوا l'exercice numéro 1 باش ما نقعدوش نحكيو في الفيد باش ندربوا رواحنا بشوية بشوية. l'exercice numéro 1 قلنا résoudre dans C معناها شوفوا الكلهم زاد كاري ايكال كلمة résoudre dans C هذيك هاكا باش نقعدوا نخدموا اكزرسيس ما نقعدوش نخدموا كان في الكور هاكا منه اكزرسيس منه احنا بشويه بشويه نقدموا في الكور تنقول لكم بشويه احنا توا لازمكم تعرفوا اللي احنا l'exercice numéro 1 كيقول résoudre l'équation z carré égale عدد دونك هذاك كان وقالنا trouver les racines carrées de شكون de مثلا هنا 2 3 les racines carrées de 3 on a z carré égale à moins 1 donc les racines carrées de moins 1 z carré égale 2i donc les racines carrées de 2i on a les racines carrées de moins 2i واحنا ماشي donc à chaque fois on va résoudre les هي déjà c'est une équation de second degré هذه اما z carré وحده z carré égale عدد كاين وطلب مني باش نلوج لي racines carrées نتاع العدد هذاك معناها شنو هما الاعداد اللي au carré يعطيوني 3 هاي سيدي انا تو نسكت شويه وانتم باش تبداو تعاونوني نحن اليوم على الاقل باش نشوفوا الطريقه اللي نلوجوا بها لي راسين كاري كان نكملوها كمان كومبلكس هاي بابا شكون يعطيني الاولى زد كاري ايكال 3 لاحظوا 3 c'est un réel positif déjà سوار جاوبتني سوار عندك مشكله في الميكرو يظل يا جماعة كان راسين 3 يلو اي انت بسوار قلتوا لي راسين 3 الزوز كان راسين دو 3 هيا تنحات المشكلة ترى نشوف
مم. داكوغ. باهي ترى نشوف لؤي مثلا، ناي لؤي. عسلامة مسيو. عسلامة يا لؤي. يا أه... لؤي شنو أحوالك يا لؤي؟ لاباس عايشك. فرحان بالأساتذة يا لؤي ولا لا؟ هاي سافا والله عجبوني. باهي باهي تخي تخي بيان، معناها سنة أمورنا واضحة. إن شاء الله. كي يبدا في الليسي الأمور ماشية، جينيرالمون بحول الله تمشي الأمور. مهمين هاي. برشا الأساتذة في الليسي، مهمين برشا. هاي بابا لؤي، هاي زيد كافي قالت 3. Racine de 3 et moins racine de 3. فوالا هذه احنا تو كان نخدمو دون اير خاطر عدد بوزيتيف هذا. شنو هما لي نومبر كاري اللي يعطيونا 3؟ دونك زد ايكال راسين دو 3 و Ou زد. moins racine de 3. تحبش نعطيكم ديمونستراسيون علاش راسين دو 3 مو راسين دو؟ خلينا نذكركم، خلينا نذكركم. ينجم واحد يقول لي مسيو زد كاري ايكال راسين دو 3 او كاري، صحيح ولا 3 نجم يعتبر راسين 3، حتى حد ما يمنعني خاطر سان غير بوزيتيف. وهنا ترجع لي الفورمول نتاع ا كاري ايكال بي كاري، اش تعطيني؟ ا ايكال بي و ا ايكال موان بي. Donc z carré qui نكتب نكتب هكذا هكا z carré égale à 3 qui va écrire z carré égale à racine de 3 au carré qui va écrire تولي هذه a carré égale b carré donc a égale à b ou a égale à moins b. معناها كي يبدا الغير بوزيتيف نرجعو نخدمو كان دون r. باهي هذا بالنسبة للكيستيون الأولى. الكيستيون الثانية z carré égale وقعنا z carré plus 1 égale à 0 لكن أنا مش نبدلها ما تعرفوا نحطها z carré égale moins 1. نعاود نأكد لازمكم تفهموا هذا كيف يقول لي z carré égale à moins 1 c'est-à-dire je vais chercher شنو هما les racines carrées de moins 1. نعاود نقول راهو ما نجمش نكتب راسين دو موان 1، هما ديجا في المات راهو اول ما بداو في الكومبلكس كانوا يكتبوها هذه راهو في الاول في 1800 ولا قداش. دونك كانوا يكتبوا راسين دو موان 1 بعد تخليو عليها النوتاسيون هذه، قالوا ما يجيش خليو الراسين كان الاعداد بوزيتيف. شو ولاو يعملوا؟ ولاو يكتبوها اون توت ليتر z carré égale à moins 1 donc z est une racine carrée de moins 1. باهي باهي شكون يحب يعطينا اجابه؟ نقدر اي تراه اي خلي نشوف معاه. اي عسلامة اي وينك اي؟ مش زد كاري إيجال موان معناتها زد إيجال إي. صحيت اي كاو. باهي اغزر لي اي تبعني انا اش قلت مقبله. الموانزان رد لي حاجه وكاري برا نمشي معك اي. إي شو العدد؟ صحيت. اي ترى كمل من وحدك تو. زد ايجال إيجال إي هاي كاو. موان زي. صحيت. ديما ا كاري ها كتبت لك انا هنا ا كاري ايجال بي كاري دونك ا ايجال بي و ا ايجال موان بي. ها تنفصل لك علاش موان زي. اخي انا كي نحط موان زي او كاري مو لو موان او كاري مش يولي لي 1 تطلع لك هي نفسها اي او كاري دونك تعطيك موان 1. دونك le moins i ou le i sont des racines carrées de moins 1. D'accord. دونك حط في بالك اذا كان لقيت عدد راسين كاري دو موان 1 راهو عكسه راهو زاد يقعد راسين كاري دو موان 1. وهنا نسيت ما كتبتش اس دون سي كي يقول ريزودو ديما نكتبوا اس دون سي راسين دو 3 موان راسين دو 3 وهنا اس دون سي إي موان زي. موان زي. باهي باهي يعطيك الصحة. باهي باش يزيد صعب علينا الامور. انا باش نمشي ممكن مشكل من الاكزرسيس خاطر انا قاعد نعطي في كور تو شويه. باهي troisièmement باهي زد كاري ايكال 2 زي برا ما يصيرش نجمو هذه حكيت عليها من قبيله شويه. تعرفوش عدد اللي هو كاري يعطيني 2 زي. فوالا هاي سوار جاوبتني. مالوغوزمون يا سوار ما عندكش ما عندكش الميكرو. ها أريج
يا أريج. ألو يا أريج. سوار هذه تحكي لي به. حبيت نسألك يا أريج من حاميات أنت؟ باهي نمشيو للنادي. هاي بعد أريج ما تجاوبش، هذه حالة الواحدة مش وحدنا أريج. نادية. نداء كم؟ ايه نادية ولا نداء؟ لا ندى. باهي خاطر كتبت لي في الوحدة طلع لي نادية. باهي هاي نداء شوينك هاي؟ قولي غاش بنعمل هاي؟ آه، زد إيجال تعرفش عدد أو كاري يعطيني 2 زي يا نداء؟ عدد أو كاري يعطيني 2 زي. غسيل دودوزي. كتبت لي تو مش هذيك كتبت لي؟ لا مش مثلا هذيك. مكتبتهاش مثلا. باهي يا بولا أنا هذا. عندكش فكرة أنت؟ نداء. بصراحة لا. باهي عايز اسمع مالا نادية ايش مش تقول لك؟ نادية. Oui, monsieur, dites في الكومنتير ها. اي كتبت لي في كومنتير يعني تو عطيتك الميكرو باش تقول انا بالصوت العالي. اي moins 1 moins i كلها توت او كاري. باهي معناها 2 زي هذه نجم نكتبها 1 بلس اي ولا موان 1 موان زي او كاري. او كاري. هما فوالا الزوز إيجال. صح. إيجال ديوزي. 1 بلس اي والا زد وإلا زد 1 moins i. moins 1. موان زي. فوالا سي سا نادية. باهي ستي هذه تحفظوها بالخدمة راهو. 2 زي معروفة 1 بلس اي وكاري. يقول لي واحد كان مسيو ما نحفظتهاش انا كيفاش نعمل؟ عندنا طريقة نشوفوها tout de suite. Moins 2i. Moins 2i. 3z carré égale à moins 2i. Ah. خسارة سوارك الميكرو خسارة. عندكم شي فكرة على عدد أو كاري يعطيني موان 2i؟ معروف كيما 1 بلس i. هاي الواي برا. 1 moins i, monsieur. صحيح 1 موان زي أو كاري يعطينا موان 2i. جربوها حلوة. 1 أو كاري moins 2 fois 1 fois i, donc moins 2i, plus i au carré. i au carré يعطيني moins 1. ال 1 وال moins 1 باش يتنحاو تقعدوا لكم moins 2i. دونك هذاك مالا يعطينا لي راسين كاري هما z égal 1 moins i والا z égal tout à fait. ما تنساوش كي نقول لكم ريزولر ديما اس دون سي في الاخر 1 moins i و moins 1 plus i. تري تري بيان. تو بعد شويه نعاود نرجع لهذه ونقول لكم كيفاش تخدموها بطريقه اخرى. به اش مازال اخر مثلا يا سيدي 8 اي نزيدو 5 كمان. لاحظوا توا قاعدين شوفوا بدينا من الاول شنو. خلينا نرجع لكم شويه. بون انا ريال بوزيتيف ما نحكيش عليه هذاك. زد كاري ايكال موان 1 عطانا ريال نيجاتيف. الموان 1 عطينا اي. بالله خلينا نزيدكم فرد مره. هاي ترى خلينا نزيد مع من عندي. زد كاري ايكال موان 5. ترى عاطيوني كيفاش نخدمها هذا. ديما حطوا في بالكم باش نلوج كي نقول باش نلوج لي راسين كاري دو موان 5. شنو هو العدد اللي او كاري يعطيني موان 5؟ فوالا. تيسير عندك مشكلة في الميكرو. فماش ميكرو ما نجمش نعطيك ميكرو. هزيت يدك ما نجمش نعطيك ميكرو تيسير. ما يطلعليش ديجا الميكرو انا هنا. فوالا لازم ميكرو تيسير باش نجم تاخذ الفكرة.
نادية قلت لي 5 بلس اي ترى لو اي جاوبني صحيح؟ صحيحة. لا نسأل وصلنا بشوية بشوية. اغزر لي قلت لي 5 بلس اي انت نادية. أي. هترى نعمل 5 بلس اي مع بعض معي؟ نعم حاجة منهم. لحظة 5 بلس اي وكاري شو تطلع لك؟ 5 وكاري تجي 25. اي بلس 2 فوا 5 فوا اي معناها بلس 10. 5 moins إيه نتصور. حتى موا ما تمشي لك باش نفسرو حتى موا يا سيدي. اغزر لي 5 moins اي باش تجيك 5 au carré 25 moins 10 اي بلس اي au carré معناها moins 1 معناها باش تجيك 24 moins 10 اي وانت عندك moins 5 ما عندكش 24 moins اي مش بعيدة ياسر على 5 والاي مش بعيدة ياسر عليها. راهو ايش قال لك؟ غاسين ولا نعملها absolu. تابع معايا شوف معايا مليح اغزر لي ساهلة برشا اغزر لي نادية مقبلة كعملنا زاد نادية صحيح يا نادية كعملنا زاد كاري قال موان باش بدلناها بالإي. صحيت الموان زان هذه موان هذه كاينة موان زان حط اي هايك اي وكاري باش يعطيك الموان هذا. هاي. وكان مقبل عملنا زاد كاري قال 3 زاد اش حطينا قال شنو واش راسين دو 3 راسين دو 3 هاي. دونك هنا الموان ردو اي وكاري وال5 بما ان غيال بوزيتيف نجمو نحطوها راسين دو 5. هاجي نحسبوها توا مع بعضنا. الاي او كاري شاتيني اي 1 موان 1 moins اي او كاري اي au carré. هاي كي تحل هذه موان 1 فوا راسين دو 5 او كاري 25 ولا 5 موان 1 فوا 5 يعطيك الموان 5 نتاعك. دونك كي نعطيك انا موان 5 انت الموان تردو اي او كاري وال5 هاكا تكتبها راسين دو 5. استنى معايا ندير باش نعطيك واحده اخرى. دونك زاد ايكال اي راسين دو 5 وزاد ايكال موان زي راسين دو 5. باهي نادية ترى هذه نادية باهي نادية اتفقنا. موان سي ترى قول لي زد au carré égale à i racine de 7 au carré. Très bien, voilà. الموان ديما كي بتعطيني غير نيجاتيف ديما ردوا الموان ردوا اي و7 حط راسين دو 7 au carré معناها زد ايكال اي راسين دو 7 وزد ايكال موان زي راسين دو 7 هكا ولا؟ اي مسيو. باهي فوالا. دونك نعاود نلخص قلنا كي يعطينا غير نيجاتيف سهله الموان ردوا اي والعدد الغير بوزيتيف 5 هذاك ردوها راسين دو 5 لو تو au carré. Qui a un nombre imaginaire. شنو هو النومبر imaginaire؟ يا اما 2i يا اما موان 2i. 2i رديناها 1 بلس i au carré سهله دونك نذكروها بربي باش نكتبها هنا 2i هي 1 بلس i au carré و 1 moins i au carré هي moins 2i. فوالا هذا نحطوه كذا une fois pour toutes. باهي لو كان توا يعطينا يا سيدي z carré égale 8i ترى هكا خدموا بقاكم شويه ماكش تجيبوا حاجه جديده من عندكم. دونك الفكره ديما هذه نكتبوا حاجه او كاري ترى فكروا فيها شويه. لو اي جاوبني صحيح زاد سوار جاوبتني صحيح. كي بدا نومبر ايماجينير ديما فكروا في 2i والموان 2i. دورة عسلامة يا دورة عندكش فكرة يا دورة؟ سنعملو 3 اي راسين دو 2 فوا اي لو تو او كاري. عاود لي قلت لي نعملو 2 راسين دو 3 فوا اي لو تو او كاري. 8 راهي 2 راسين دو 2 راهي 8. 2 راسين دو 2 فوا اي او كاري. اي او كاري تجيك موان 1 هذه ما تلقاهاش. اوصل لي مش ما يصيرش اوصل. هاي تعملوها او كاري كان تعملها او كاري 2 او كاري تجيك 4 وراسين 2 تجيك 2 تولي 8 اي او كاري تجيك موان 8. هذيك لو كان قلت لك زد كاري ايكال موان 8 تولي كلامك صحيح
لو كان قلت لك زد كاري إيجال موان 8 هاي نجربوها. لو كان كتبنا زد كاري إيجال موان 8 تقول لي صحيح الموان هذاك يولي إي أو كاري والويت أنت قلتي 2 راسين دو 2 ولي كلامك صحيح. Z égale à 4. دونك زد إيجال هنا تطلع 2 راسين دو 2 إي و زد إيجال موان 2 راسين دو 2 إي. أما هو ما عطاناش هكاك عطانا زد كاري إيجال 8 إي. معناها أوصل باش نعاونك دورة تابع معايا. الدوزي نجم نكتبها كاري هكا ولا؟ وي. قلتها تو نسمع فيك قلتها. هذه دونك شنو نعمل أنا؟ نخرج منها ديما دوزي 4 فوا دوزي. دوزي. باهي. وتوا هذا كل نجم نكتبه كاري. الكاتر شنو هو كاري؟ شنو هو العدد كاري يعطيني 4؟ 2. صحيح. والدوزي؟ راسين. غزر لي هاو. دوزي هاي. شنو العدد كاري؟ 1 بلس إي. فوالا 1 بلس إي. دونك 2i نكتبها 1 بلس i au carré وال4 هكا 2 au carré سهلة. دونك تولي عندك z carré égale 2 fois 1 plus i le tout au carré. معناها z égale شنو؟ عندك a au carré égale b au carré. 2 facteur de 1 plus i. Ou moins 2 1 facteur de 1 plus i. فوالا يعطيك الصح. فوالا سي سا. باهي ما تمشيش هاني جيتك استناني. اس دون سي دونك باش نكتب 2 facteur de 1 plus i و 2 moins 2 facteur de 1 plus i. تراه درة باش نزيدك اللي من بعده. لو كان نقول لك z carré égale moins 32i. فعاقلك ما تزربش روحك. نفكروا بشوية 32i c'est un nombre imaginaire. باش نحاول نخرج منه. انت ديما تحب تكتب اغزر لي درة او باش نعاونك. هذا ديما تحب تكتب حاجة او كاري. انا النومبر ايماجينير الوحيد اللي نعرف نكتبه او كاري هما الزوز 2i والموان 2i. 2i هو 1 بلس i au carré والموان 2i هو 1 moins i au carré. كيف عطاني مثلا 8i فاش خممت في 2i. دونك قلت 8i نجم نقول 4 فوا 2i. 2i نجم نكتبها au carré وال4 نجم نكتبها au carré. معناها 16 fois 2i. 16 صحيح 16 fois 2i. moins 2i. moins 2i. فوالا دونك افضل لي باش نلخص كي يعطيني نومبر ايماجينير يا درة يا نخمم في 2i يا ما نخمم في موان 2i. كان عطاني موان نخمم في الموان 2i كان عطاني بلوس نخمم في 2i. هاي برا كمل معايا مالا. دونك زد كاري ايكال 16 فاكتور. السيد شنو العدد الكاري يعطيك 4. فوالا فاكتور دو 1 بلس موان زي. صحيح فوالا هاك. باش تتعبوا شويه من الاول تتعودوا بها ما ترجعوش بشويه نعملوها. دونك اش تعطيني زد ايكال 4 facteur de 1 moins z ou moins 4 facteur de 1 moins z. Très bien, voilà, d'accord. Donc S dans C égale 4 1 moins i ou moins 4 1 moins i. Très très bien, هذيك صح هذا. بهذا دونك اغزولي ندير لخص خدمنا كي يعطيني غير بوزيتيف ما نحكيوش عليه سهله. z carré égale à moins 1 ولا z carré égale à moins 5 ولا z carré égale à moins 7 شفنا كيفاش خدمناها. وتوا عطانا لي نومبر ايماجينير كل رديناهم ولا بلوتو خرجنا منهم e2i ou le moins 2i. Je résume, je m'en dérange. Qui يعطيني باش نلخصو لكم نقول soit a un réel positif. كيف يقول لي z carré égale à a. A bon réel positif. Donc هذه سهلة. z égale racine de a حقي باش نكتب racine de a و z égale moins racine de a. هذه ما فيهاش مشكلة. كيف يقول لي z carré égale à moins a.
موان ا هذا غير نيجاتيف. دونك شنو نعمل كما عملنا بالنسبة للموان 7 والموان 5 والموان 1. الموان رديناه اي au carré bien sûr, ou A, بما انه A positif, نجم نكتبو racine de A. Donc le Z carré égale I racine de A. Donc Z égale I racine de A, ou Z moins I racine de A. Ben. كيف يقول لي Z carré égale, عشان باش نحكيو على 2i, égale un nombre imaginaire Z carré égale à 2i. 2i هذيك نكتبها 1 plus i. وتولي Z égale à 1 plus i ولا Z égale à 1 moins i. Z carré égale à moins 2i. نكتبها 1 moins i au carré. Donc Z égale à 1 moins i ou 1 moins وإلا moins 1 moins i. كيف يقول لي Z carré égale à 8i ولا 16i ولا 24i. ديما نخرج منها 2i. Z carré égale à moins 2i, moins 4i ou moins 6i. ديما نخرج 2i. Euh, 1 plus i puissance 4 قالت لي سوار puissance 4 ايش معناها خدمناها بالصدفة اليوم 1 plus i 1 plus i puissance 4 ah 1 plus i puissance 4 fois 1 moins i puissance 6 خدمناها بالصدفة اليوم قالت لي bon et 1 plus i puissance 4 fois 1 moins i puissance 6 اي هذا يحب يوريكم لي بيسونس دو اي. حاول نرجعكم شويه خلينا نخرجوا على الموضوع بتاع تتفكروا كي قلنا لي بيسونس دو اي اي بيسونس قداش مثلا اي بيسونس 200 احنا قداش السنه 2017 اي بيسونس 2017 كيفاش نعملوا نقسم قلنا البيسونس هذه على 4 2017 على 4 هي 2016 تقسم على 4 معناها يساوي اي بيسونس 2016 هي 504 fois 4 plus 1 ديما تقسم العدد هذا البيسونس على 4 وهذا الباقي نحط بلون اخر الباقي 1 دونك يعطيني قداش يعطيني اي بيسونس لو ريست اي بيسونس 1 دونك يعطيني اي. هو اش حاب يقول لكم هنا يا سوا الاستاذ حاب يعمل لكم هذا باش تقول له انت 1 بلس اي او كاري تجيني 2 زي بيسونس 4 انت قلت لي بيسونس 4 دونك تجيني 1 plus i puissance 4 نكتبها هكايا 1 plus i au carré le tout au carré 1 moins i puissance 6 نجم نكتب 1 moins i au carré le tout puissance 3 1 plus i au carré شو ولاتلك 2i au carré 1 moins i au carré moins 2i puissance 3 2 au carré les 4 ou i au carré moins 1 moins 2 au cube تعطيك moins 8 fois i au cube i au cube c'est là تعطيني moins i donc tu as عندك 4 moins 1 fois moins 8 tu as 8 fois 4 32 ou i au cube تعطيني moins i donc تعطيني moins 32 i donc شفت l'objectif كي تقول لي حاجة أنا عملته نفس الاكزامبل بالظاهر لوي قال عملنا نفس الاكزامبل دونك قلت هو لوبجيكتيف هنا حاب يعطيكم لي بيسونس دو كيفاش تعمل بيسونس اي بيسونس 3 و اي بيسونس 5 و اي بيسونس فوالا وحاب يزيد يعطيوها برشا هذه 1 بلس اي و 1 موان زي في لي زيكزامبل او كاري تلقاوها برشا مرات راكم شفتوا معناها ماناش مختلفين يدخلوا فيه براسك فبس باهي نمشيو توا مازلنا نلوجوا في لي راسين كاري ولا نجم نزيد نصعب شويه انا ما نحبش نكثر خاطر ما تلقاهمش اما كان نعطيك زد كاري قال 5 اي نحب نوريكم راهو تنجموا تخدموا مخاكم راهو مش حاجه مستحيله باللي قريناه معناها حاجه قريناها نجموا نخلقوا منها حاجه ما نعرفوهاش يقول لي مسيو انت ما قريتناش هذه قريتنا كان 8 اي ولا 6 اي ده نومبر بير نقولوا لا نقولوا انت راهو هنا ساعه تحب تلوج لي غاسين دونك هذا ماذا بيك تردوا حاجه وكاري تقول لي انا مسيو ما نعرف نرد كان 2 زي ولا موان 2 زي هذه كاش نخرج من 2 زي نقول لك نجم
هذيك سيدي نكتبها 5 دمي فوا 2 زي عادش بيه مش بير هذا نحيرش 5 demi fois 2i. Le 5 demi, c'est un réel positif. Donc, نجم نكتب, pardon, racine de 5 demi, قلقنيش, و 2i هي 1 plus i. Le tout au carré. يوفي الحديث. Donc, vous aurez z égale racine de 5 demi fois 1 plus i, ou z égale moins racine de 5 demi fois 1 plus i. Donc, مش لازم نحير علمني 6 اي ولا 2 زي ولا 8 اي نجم نخدمها كيف يجيب لي 5 اي نضيع ديما حاول كان نومبر اي نومبر ايماجينير خرج منه 2 زي ولا موان 2 زي باهي سيدي هذا بالنسبه للنومبر طور لي ريال نيجاتيف تفهمنا فيهم لي نومبر ايماجينير تفهمنا فيهم ترى خلينا نزيدو السيتيام اكزامبل خلينا نشوف فهمتوني اش نحكي وتنجموش تتصرفوا زد كاري ايكال موان 4 سينوس كاري تيتا حطوا في بالكم ديما لوبجيكتيف يا جماعة باش العدد اللي قدام زد كاري نحاول نكتبه او كاري كله او كاري نحضر لكم كاري تراه اللي يحب يجاوب يزيدوا كاش انا تنعين واحد هكا ناخذ هكا عوازاق نقول له هيا ترى انت معنا او نشارككم باش على الاقل يا جماعه اللي مش فاهم الكدا نحاول لو نحاول يتبعنا Monsieur, I racine de 4 sinus θ. باهي خلينا نتبع كان باش نفهم زاد انا الاي فهمتوا منين جاب يا جماعه هاي موانزان ما شفت تبع كلامنا اي الموانزان هذه الموان يولي اي ديما هذايا باش نعطيكم حاجه باش واحد ما يديرش مش معناه كي نقولوا زد كاري على موان 5 ينجم يخدمها لي ولا زد كاري على موان 7 ينجم يخدمها وكيف نجيب له هذه ما ينجمش يخدمها هذه وهذه كيف راهو هذا ستان غيل نيجاتيف كيما موان 5 كيما موان 7 كيفاش قلنا نعملوها موان 5 قلنا نكتبوها اي راسين دو 5 الموان ديما ردو اي هاو هنا لو اي ردنا الموان ردو اي باهي ماهيش فورم تريغونومتريك يعني لا مش فورم تريغونومتريك ماناش نحكيو على فورم تريغونومتريك لا لو موان هذه اوزر تولي اي او كاري ال4 الغاسين دو 4 نجمو نعملوها 2 والسينوس بطبيعتها او كاري كما قالوا اي دونك سينوس تيتا وفي الحديث هاي كوزر ثبتوا فيها اي او كاري يعطيني هالموان هالموان هذه 2 au carré تعطيكم 4 والسينوس تيتا au carré تعطيكم سينوس كاري تيتا دونك احنا on a écrit ce nombre là sous forme هذه دونك لو ايش باش تعطيني comme solution زائد 2i sinus θ. والا Moins 2i sinus θ. tout à fait très bien donc ما تنساوش s dans c ديما s dans c égale les deux solutions 2i sinus θ والا moins 2i sinus θ ها باش نقول لكم ليكزامبل هذا كيفاش نجم نعطيه اوترومون ينجم يجيني في ليكزامبل يقول لي يا سيدي نحط ويتيامون بون مش ويتيامون خاطر مش ويتيام اكزامبل هو ينجم يقول لي résoudre l'équation z carré égale cos 4 cos carré θ moins 4 صعبت شوي نلقاوها برشا ليكزامبل هذايا في بوكو ديكزامبل بوكو ديزيرسيس نلقاوها لقيتو شي حل يا جماعه ديما نقولوا هكا هذايا شنو انا فانو اطار راك تحط روحك في الاطار تنجم تلقى اون ريبونس احنا في اطار هذايا شنو هذا يوصلوا مليح ستان غيال نيجاتيف رجعكم شويه لقدام ها هو زد كاري قال موان زا غيال نيجاتيف قلنا الموان يولي اي والان نلوجوا الغسيل نتاعو باهي تقول لي هذا عدد واحد من رصيد هنا كيفاش هذا باش نعملوا كيفاش نردوا كله او كاري زيد ثبت مش بعيد على الاكزامبل اللي خدمناه هاي الوهي عطيتك
مسيو فكرة معناها نعملوا كيما اللي قبلها بالضبط C'est-à-dire, معناها تولي 2 cosinus θ moins 2 cosinus θ moins i fois 2. ben, 2 cosinus θ moins 2i. هكا ولا؟ أي هكاك. هذه شوف صحيح بون هذه فكرة نجم نخمم فيها ما مش نعطيك الإجابة الصحيحة. عاد نعملوها au carré ونحلوها تلقاها ما تعطيك شنو زاد. أي 2 cos carré θ تعطيك 4 cos carré θ. أي. Moins 2i au carré 2i au carré تعطيك moins 4 صحيح لكن مش تزيدك moins 2 fois 2 cos θ fois 2i 2ab هذيك مش كل واحدة وحدها au carré. مسيو نخرجوا ال 4 فاكتور. صح شفت أوضلي شفت اللي نحب نوصلك الغادي. راهو مثالش كي نعمل حاجة غلطة نفكر فيها ونحلها أنا موقيتها هكاك ما نخليهاش ونتعدى نقول زعما هذه تنجم تكون صحيحة كان عندي فيها شك. نحلها نعملها وكاغي كان عطاتني سي بون كان ما عطاتنيش نولي اغزو هكا عطاتني الإجابة. اش قلت لي نعمل نحطو 4 فاكتور. حطيناها 4 فاكتور كوس كاري تيتا موان 1 باه. من بعد تولي نورمال معناها كوس كاري تيتا موان 1 عندنا فورمول هكا. صحيت هذه هي. نسيتها مسيو سينوس تيتا ولا حاجة. هاي كوس كاري تيتا بلس سينوس كاري تيتا إيجال 1 صحيح ولا؟ فورمول معروف كوس كاري بلس سينوس كاري إيجال 1 معناها كوس كاري موان 1 تعطيني كوس كاري تيتا موان 1 كي نهز هنا هذه اش تولي موان سينوس كاري تيتا. فوالا دونك تذكروها بربي مو تعرفوا انتم 1 موان كوس كاري تيتا تعرفوها انتم 1 موان كوس كاري تيتا إيجال سينوس كاري تيتا. منين جاي هذه؟ جاي من الفورمول هذه من كوس كاري بلس سينوس كاري دونك 1 موان كوس كاري تيتا كي نهز الكوس هنا تعطيني سينوس كاري وكوس كاري موان 1 تعطيني موان سينوس كاري دونك هذه نجم نكتبها موان هي بدها العمل اللي قبلها. صحيت فوالا ها هي ترجعني موان 4 سينوس كاري تيتا. اون فوا رجعت هكا ما عادش فما مشكله سينوس كاري هكا حاضر ديجا هو بطبيعته كاري والموان 4 نجم نردو اي فوا راسين دو 4 اللي هي 2 زي دونك الموان 4 يولي 2 زي قلنا الموان يولي اي ال4 راسين تاعها 2 وسينوس تيتا لو تو او كاري وترجعنا نفس الفورمول اللي عملناها قبيله. دونك بالله تذكروها الفورمول هكا فرصه باش ذكرت الفورمول هذيا راهو عندكم كوس كاري تيتا باش نذكروا بشويه بشويه بلي فورم تريمتريك دونك كوس كاري تيتا بلس سينوس كاري تيتا إيجال 1. تري بيان شفتوا اي ديما نفكروا تو دوسمون بشويه بشويه الغلطه نبنيو عليها باش تعطينا حاجه باغ لا سويت صحيحه. دونك فهمتوني اش عملت 4 كوس كاري تيتا موان 1 حديت 4 فاكتور كوس كاري موان 1 هذاك رديتو عدد واحد اللي هو سينوس موان سينوس كاري والموان سينوس كاري اموري واضحه نجم نخدمها. دونك الموان ردو اي هاو ال4 ناخذ الراسين نتاعها هي 2 والسينوس بطبيعتها او كاري دونك تولي 2 زي سينوس كاري حطوا او كاري تشوفوا 2 زي او كاري تعطيكم موان 4 هاي والسينوس او كاري تعطيكم سينوس كاري تيتا. باهي اش مازال باهي هاتنا اللخص تاعو pour chercher les racines carrées d'un nombre complexe. يا اما باش تلقى زد كاري ايكال ا موان 1 ريال نيجاتيف موان 3 موان 5 بوزيتيف ما نحكيوش عليها سهله هذه سهله. دونك الموان ديما ردو ديما نحاولوا الساعه العدد هذايا تفهموا العدد هذايا نحاولوا ردو او كاري. كانوا غير نيجاتيف سهل نعاود نرجع موان 5 كان نقول موان 5 سهله هي اي راسين دو 5 موان 7 سهله هي اي راسين دو 7 او كاري موان 13 سهله هي اي راسين دو 13 au carré. موان 9 سهلة هي اي راسين دو 9 معناها 3 زي au carré. دونك مش صعيب باش نبدو نردو ان ريال نيجاتيف نردو au carré. كان عطاني 2 زي وموان 2 زي ساهلين 8 اي وموان 8 اي ساهلين حتى قلنا 5 اي كان عطانا ولا مش عطيوش برشا ما يسالش نجم نخدمها 5 اي نطلع منها 2 زي كما قلنا من قبيله 5 دومي فوا 2 زي
ال 5 demi نكتبها racine de 5 demi والدوزين نكتبها 1 plus i. نحط كله كاري bien sûr. ما تنساوش زاد z carré égale cos carré θ moins 1. هذه سهلة نجم نبدا moins sinus carré θ. قاعدة cos carré plus sinus carré égale 1. Donc cos carré moins 1 تولي moins sinus carré. والموان هذاك يولي i والسينوس بطبيعته au carré. توا كان يقول لي أنا z carré égale 2 exponentielle i pi sur 2. باهي خلينا نفسر للجماعة اللي ما شافوش الفورم اكسبونسيال معنا في الصيف. مش نفسرها برشا، باش نقول احنا كي كتبنا في الصيف عملناه بلوتو كتبنا z égale r cosinus θ plus i sinus θ. هذه سميناها فورم trigonométrique. Cette forme trigonométrique قلنا باش نبدلوها بفورم une autre forme اللي هي تسمى forme exponentielle. السيمبول e puissance et θ يعوض الجملة هذه، يعوض cosinus θ plus i sinus θ. donc exponentielle θ هي نفسها cos θ plus i sinus θ. تقول لي كيف مادام هي نفسها واش نبدلوا فيه cosinus plus i نردوها اكسبونسيال؟ نقول لكم باش تسهل عنا المأمورية في لي بروبريتي. مثلا نعطيكم اكزومبل، مثلا انت كي تقرا اكسبونسيال اي θ puissance n، باش نعطي الفورمول هذه برك نرجعوا لها اون ديتاي المره الجايه. هذه سي كاين بيسونس، كانك عندك x puissance a le tout puissance b تعطيني e puissance i n fois θ. خليتي x puissance a le tout puissance b تفكروا x a fois b. داكوردو؟ باش نقف حد الفورمول هذه مش لازم حاجه بها، هذه طون نقدرها هكا باش تتذكروا هذه. دونك يا سيدي احنا نحبوا نكتبوا لي راسين كاري بتاع سو نومبر لا، عطاولي سو فورم اكسبونسيال. كالعاده نفس ليدي، نجمش انا هالعدد هذا نكتبوا حاجه او كاري. ايوا والاكسبونسيال هذه اش نعمل لها؟ 2 سي بون، نجم نكتبها راسين دو 2 ميسالش. وهذه اه 2 اكسبونسيال اي بي سور 2 اي ماهيش 2 2 زي تجيك. هذه في الحقيقه 2 زي هو هذا صحيح. دونك نرجعوا 2 زي ونخدموا بيه 2 زي. وانا كي نحبوا نخدم بالفورم اكسبونسيال هذه تسمى عوضوا باش تعمل تبعوني هاي e puissance i pi sur 2 نقسم على 2 تولي sur 4. تقولي علاش؟ نقول لك بعد نحلوها تراه نشوفوا هذا وكاري يعطينيش هذا. راسين دو 2 au carré يعطيك 2. e puissance pi sur 4 le tout puissance 2 تعطيك e puissance pi sur 4 i pi sur 4 fois 2. 2 pi sur 4 تجيك pi sur 2. دونك ديما الاكسبونونسيال هذا اذا كان تحطو بويسونس 2 اقسموا على 2، لونغل هذا اقسموا على 2. دونك شنو تجيك زد ايكال راسين دو 2 او بويسونس بي سور 4 و ال زد ايكال موان راسين دو 2 اكسبونسيال اي بي سور 4. لا محاله هو اي فرق هنا انه هذه راه اكسبونسيال اي بي سور 2 في الحقيقه تعطيني اي، معناها كاين باش نعمل زد كاري ايكال 2 زي. اما انا خليتها اكسبونسيال باش نزيد نعطيكم حاجه اخرى. مثلا نقولوا زد كاري égale à 9 exponentielle i pi sur 3. كيفاش باش نلوج لي راسين كاري دو سو نومبر لا؟ دونك زد كاري ايكال شكون يعاوني؟ إيهاب إيهاب
البوق ميكرو تيسير. تو الميكرو ما يمشيش نتاعك كيف كيف إهابة وعطيته الميكرو ما يتحلش ميكرو أصلا. أنت تيسير عندك مشكلة في الميكرو. باهي نرجع له إيه. دونك جو سوي أوبليجي كل مرة نرجع له إيه بريسك. شوفوا اللي ميكرو مرة الجاية ماذا بيا تعاودوا تخدموهم باش نوليو نشاركوا الناس كل بعضنا. ويلو أي Monsieur, Toilina 3 exponentielle IP sur 6. Très très Voilà bien. moins, bien sûr. كيف كيف. Racine de 9 تولي لي 3 وهذه نقسم على 2 exponentielle IP sur 6 le tout au carré. Voilà. Donc Z باش تكون égal يا اما 3 exponentielle IP sur 6 والا Z moins 3 exponentielle IP sur 6. Voilà. Donc بعد bien sûr نحطوا S dans C. اي غلط. شوف فيك عزيز. ميسالش راهو اللي ديما نقول يا جماعه ما تتفاجئوش من الغلط. ميسالش نغلطوا ونصلحوا. باهي تو شو ولاو عنا. ها نزيد نلخص مره اخرى. عندنا لي ريال نيجاتيف ختمناهم. عندنا نومبر ايماجينير 2 زي و 4 اي و 6 اي و موان 2 زي. طلعنا كاش هل 4 سينوس كاري هذه ولا عملناه فورم اكسبونونسيال. تو زد كاري ايكال عملناه. تراه نعملوا 8 تيريم اكزومبل. نزيدوا 8 اكزومبل تاعو. Z carré égale moins exponentielle I θ. هاي نجموها عاد هذا. ديما نحطوه هذا وكاري. كي يبدا برودوي كل عدد ثابتو كيفاش نجمو نحطو كاري. ها نحط لكم هكا. نستنى. l'exemple 9 ذكروني فيه باش نعطيكم طريقه نخدموا بها الغاسين كاري نتاع نومبر اللي ما نجمش نحطوا كاري على غالب. طبعا احنا نجم نحطوا كاري كي يبدا غير نيجاتيف كي يبدا ايماجينير. بون هذا اكزومبل كا بارتيكول. هذا سان غير نيجاتيف في الحقيقه. معناها هذا وهذا تقريبا كيف نقول. جوست كوس كاري تيتا تردوها موان سينوس كاري 1 موان كوس كاري ولا سينوس كاري موان 1 تردوها موان كوس كاري. الفورم اكسبونسيال نجم نردوها كاري. اش مازال كي يبدا عندي 3 موان 4 تقول لي مسيو 3 موان 4 شنو هو العدد دو كاري. نجم نحطو 3 موان 4 ما نعرفش. هذاك عنده طريقه اخرى نخدموها بها ultérieurement. مازال تقريبا درج ولا درجين. نحاول توا نحط انا شنو نعمل بهم الغاسين كاري هذا اللي خدمنا به تو. نرجع نقول لكم اللي قلنا في اول سيونس. قلنا ايكواسيون AZ carré plus BZ. Je vais mettre des exemples pour la prochaine fois. Plus C égale à 0, avec A appartient à C étoile. Bon, lorsque j'ai à résoudre une équation de second degré, on a l'étape Lula, l'étoile Lula si vous voulez, et delta. Je vais B carré moins 4AC. Et ce delta-là sera un nombre complexe. Donc, là, je vais positif, le négatif, le حد شيء. بعد دلتا باش نعمل؟ باش نلوج نحاول الدلتا هذاك نحاول نكتبو حاجه او كاري. هيك الحاجه هذه باش نسميها اون راسين كاري دو دلتا. دونك هنا باش نحكي على بوتي دلتا اون راسين كاري. نسيت ما قلتش حاجه بربي هنا. تلاحظوا ان تو لي نومبر كومبلكس قداش عندهم من راسين كاري. طبعا احنا كي قلنا زد كاري ايكال موان 5 دونك كتبنا اي راسين دو 5 وكاري لقينا I racine de 5 ou moins I racine de 5. باش نكتب هنا tout nombre complexe admet 2 racines carrées opposées عكس بعض. فوالا ديما شفنا الاكزومبل كل ديما نلقاو العدد دو عكسه. دونك قلنا هنا باش ناخذ اون راسين كاري اختار واحده من الزوز. ما هما زوز عكس بعضهم. واحده منهم وزوز صحاح. اللي تختار واحد يختار واحده والاخر يختار على عكسها ومن بعد في لوج لي سوليسيون زوز يلقاو لي ميم سوليسيون. دونك بيتي دلتا اون راسين كاري دو دلتا
نعاود نفسر المعنى معناها petit delta au carré لازم تعطيني delta. Et troisième étape, il y a la recherche des solutions. Alors z' égale moins b moins petit delta sur 2a, ou z seconde égale moins b plus petit delta sur 2a. Voilà. بربي فكروني عندي حاجه باش نقول لكم في اخر السيونس. فما ان لين بعثته لكم ما نعرفش قلت لكم ولا لا، نقول لكم شنو اللين هذاك فكروني فيه قبل ما نمشيو على الرواح. باهي فوالا ناخذ ان اكزومبل سيتي. ما نحب نبعد على الاكزومبل هذوما باش انتم تعملوا المره الجايه. نلقى قدامي الاكزومبل ديجا خممت فيه انا. باهي ماشي ناخذ انا عدد معناش ناخذ مثلا 2z carré plus 3z b carré 9 moins 4 plus 2 مثلا ou de résoudre. bon باش نعمل دلتا كيما تفهمنا نحط بوان نعرف عندي 3 مراحل b carré 9 moins 4 fois a fois c 4 fois 2 fois 2 moins 4 fois 4 9 moins 16 je تجيني moins 7. Ouais, باش نعمل تا باش نلوج une racine carrée de delta. L'idée, essayer d'écrire ce delta au nombre au carré. شنو العدد au carré il atteint moins 7. نستنى في الإجابة اكتبوها لي. Très bien, comme vous dites, c'est bon. I racine de 7. I racine de 7 au carré. Je t'aime, maintenant. Donc, quand moi, je trouve les racines carrées, هما I racine de 7 ولا moins I. ما حتىش باللي racine. في الدلتا حاجنا une seule racine. نختاروا واحدة. Petit delta égale I racine de 7. اللي يحب يختار moins I racine de 7 حقه ما يسالش. Est une racine carrée de delta. ومن بعد لقينا racine carrée. là j'ai solution تاع. هنا ربي علاش نحط 3 بوانات ولا 3 زيتوال برشا يغلطوا لي كي يعمل زد كدلتا الى وجه هذه يقول لي زد ايكال اي راسين دو 7 وزد ايكال موان زي راسين دو 7 تصور روحو وصل لي سوليسيون هو مازال لوش في راسين كاري دونك كي نكملهم 3 زيتوال ولا 3 بوان نعرف روحي المرحله الاولى عند دلتا المرحله الثانيه باش نحكي على راسين كاري المرحله الثالثه باش نلوج فيها السوليسيون موان بي دونك موان 3 موان اي راسين دو 7 sur 2a الA هي 2 donc sur 4 ou z seconde moins 3 plus i racine de 7 sur 4. Ou bien sûr, S dans C, il fallait qu'on Z' et Z seconde. Voilà. تقريبا نقولوا الأصعب حاجة كما في كومبلكس مع les équations هذا. bon. توا الدلتا اش نجم تلقاها احنا قلنا. عاود نحكي لكم على الدلتا على الأخص. الدلتا تنجم تلقاها هكا. moins 5. تنجم تلقاها 2i. تنجم تلقاها moins 2i. تنجم تلقاها 8i. تنجم تلقاها 5i. معناها نومبر ايماجينير معناها تلك اكزامبل تنجم تلقاها كوس كاري تيتا موان 1 تنجم تلقاها شنو اخر تنجم تلقاها بالفورم اكسبونسيال معناها 9 اكسبونسيال اي بي سور 6 بصفه عامه تلقاها ار اكسبونسيال تيتا وتنجم تلقاها 3 بلس 4 مثلا بون هذا باش خلينا هذا الاكزامبل 3 ولا 3 موان 4 هذا الاكزامبل اللي مش نخدموه اليوم باش ما نصعبش عليكم احنا شنو نعملوا في الدلتا ديما نردوها حاجه او كاري هذه اي راسين دو 5 او كاري هذه 1 بلس اي او كاري هذه 1 موان زي او كاري هذه قلنا نخرجوا منها 2 زي 4 فوا 2 زي وبعد نكتبوها 2 فوا 1 بلس اي لو تو او كاري هذه 5 اي ديما نخرجوا منها 2 زي حطها موان 5 اي بعد ما يسالش نخرجوا منها 5 demi fois moins 2i. Ou le moins 2i, tous les racines de 5 demi. Ou le moins 2i, et 1 moins i, le tout au carré. Au carré. Ben, cos carré d'état moins 1, on a dit que moins sinus carré d'état. I sinus d'état, le tout au carré. شفت في اللي نحفظهم هذوما خاطر باش تلقاهم برشا. هذه نلوج الغاسين de 9 هي 3 ونقسم هذه على 2 بي sur 12. Le tout au carré. ومن غاديك ناخذ une racine carrée. هذه donc racine de r exponentielle θ sur 2 كله كاري وناخذ petit delta هذوم كل باش ناخذ منهم petit delta خذوا واحده منهم مثلا i racine de 5 هنا 1 plus i هنا 1 moins i انت واش تحب
دونك دلتا تنجم تلقاها هكاك ولا تلقاها هذه تنشوفوا كيفاش لو جو لا راسين كاري المره الجايه ومن بعد لو جي سوليسيون. باهي سكو جو في فو دوموندي توا باش ما نطولش عليكم ما نتعبكمش. هاو عندكم ليكزارسيس نيميرو 2 هذا في لي زيكواسيون تخدموه. اذا كان لقيتوا دلتا في المجموعه هذه هكا في الشكل هذا ان نومبر ايماجينير ولا ريال نيجاتيف ولا فورم اكسبونونسيال اخدموه. اذا كان تلقاه عدد معقد كما هذا 3 بلس 4 ولا 5 اقفوا غادي ما تخدموهاش هذا. اما كان لقيتوا هذا كملوا لي سوليسيون داكوردو. انا نتصور الكل تنجموا تخدموه ما نعرفش الاخرين الان تنجموا تخدموه سور. الان باش نعطيكم ليكزومبل لي سور تنجموا تخدموه من قدامي. الان اكزرسيس 2 ليكزومبل الاولاني سور ليكزومبل الثاني سور الثالث ما نعرفش والرابع مثلا الثالث والرابع والخامس ما نعرفش لازم تحسبوهم لازم تحسب دلتا وتشوف. السادس تنجموا تخدموه سور. السابع تنجموا تخدموه سور. الاخرين مش سور ما نعرفش الاخرين. فوالا دونك حاولوا تخدموا على الاقل ليكزارسيس نيميرو 2 لي زيكزامبل. عملوا دلتا انتم الكل تعملوا لهم دلتا ما يسالش على الاقل باش نلقاكم حاضرين كي تعملوا دلتا بعد نجموا احنا وحدنا حدنا في تافيس نجموا نلوجوا لي راسين كاري دلتا. اللي تنجموا تكملوه كملوه واللي ما تنجموش تكملوه تعملوا دلتا وتقفوا غادي. هذا بالنسبه لهذه السيري اكزرسيس نيميرو 2 سيري 3 كومبلكس ولا ماغازين 3. باش نحاول كوميم نرجع لكم للحاجات القدم زاده. في السيري نيميرو 2 فما نشوف quelques exemples. باش ناخذ l'exercice numéro 5 في المagazine 2 باش نرجعوا للموديول وكل الحكايات هذوك 5 magazine 2. نعرفش احنا هذول ما خدمناش 5 هذول ما خدمناش دونك هذاك تخدموهولي. ما نحبش نعطي حاجات صعيبه برشا مازلنا ما وصلناش لصعيب برشا. فما زاد قاعد نشوف فما ليكزارسيس نيميرو ensemble des points. نعرفكم كما تقعد تفكروا ensemble des points باش ناخذ l'exercice numéro 10 سير نشوفوا به مش ناخذ كان سهل. مثلا نشوف فما 11 هاي باهي 11 باهي ناخذ 11 هاي وإكزرسيس 11 هذا زوج ماغازين 2. بيان فوالا. اللي قلت لكم ما نعرفش وصل لكم هكا بعثت لكم واحد ليان وصل لكم باهي هاو نعاود نبعثو تو دو سويت ان ليان. الليان هذاك تدخلوا تلقاو الحصص هذوما مسجلين ما تقعدوش كل مره تقعدوا تلوجوا فين الحصه مسجله اكسترا. في الليان هذاك تلقاو الحصص هذوكم مسجلين. باش نشوفوا انا ديجا هو وينو فوالا.
باهي ها باش نبعث لكم ترى شوفوا وصل لكم ولا لا. باهي وصل لكم ولا لا؟ تري بيان. اللين هذاك كي تدخل تمشي له اللين هذاك يهزك تو لي سيونس اللي عملناهم الكل في الصيف. تلقى الوراقي مصلحين غاديكا ولي فيديو كتلقاهم في البلاتفورم داكوردو. ليكزرسيس 5 قلت لي عزيز ليكزرسيس 5 تخدموا بالفورم 5 بالموديول والارجيومون معناها الحاجات اللي باش تقراوها من الجمعه هذه نورمالمون في القسم وحتى كان ما لقيتهمش مش فما الكول كومبلكس راهو باهي برشا الكول كومبلكس عملته شوفوه الكول كومبلكس هكا تدخل البلاتفورم تلقى الكول كومبلكس تلقى اش معناها فورم الجبريك تلقى الكول معناها بلي زيتاب دي فيديو دو 2 3 مينوت ماكسيموم تقراهم وتحل تلقى موديول مثلا تمشي الكور نتاع الموديول ننصحكم ترجعوا للكور هذاك في البلاتفورم. مثلا انا كيستيون ديكزرسيس 5 في موديول نرجع نقرا شويه على الموديول باش نفهم كيفاش نجم نخدم الكيستيون هذه على الارغيومون هذاك علاش عندكم ليكزرسيس 5 خاطر فيه موديول وارغيومون معناها يحكي لي على الفورم تريغونومتريك ولا اكسبونسيال او ميم طون لا فورم الجبريك باش نرجعوا لهم بشويه بشويه داكوردو. دونك 5 تخدموا باللي باش تقراو في القسم وكان ما لقيتوش سور باش تقراو في القسم الفورم الجبريك والفورم تريغونومتريك كان ما وصلتليش فورم تريغونومتريك ارجع لها في لي فيديو تلقاهم مسجلين لي فيديو نتاعنا داكوردو. ونعملوا المره الجايه بشويه بشويه نخدموا مع بعضنا زاد اللي نجم يخدم برشا يخدم اللي نجم يخدم اكزرسيس برك يخدم اللي يجاوب على كيستيون ويلقى روحه ضايع في كيستيون اخرى مثال شنو قلنا باش مازلنا احنا قاعدين نتعلموا به. عندكم شي اسئله يا اريج حماد تقرا في الليسي بوذينه محمد بوذينه هكا ولا سي سور راك تعرفني يا اريج ولا لا قريت غادي 20 سنة في حامية الرجال. مستر علي يعرفني صاحبي هذاك ما عرفش يقرب لك ولا لا. اختك قرات عندي يا رجال. هاي يا جماعة هذه نبعثه لكم وتلقاوه مش لازم نقعد نبعث لكم تاعكم وقتكم تلقاوه في كي تعملوا ليان تلقاوه غدوة تلقاوه بحول الله.